السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخ وليد. ايوه، معاك وليد، اتفضل. أنا ما أريد أقول اسمي منو، بس ممكن أحكي لك يعني اللي صار وياي. طيب، اتفضل. قبل كل شيء، أنا هذا الرقم مو لي، أو أنا هسه جاي أخابر بعيد عن أهلي، أخاف يعني بصراحة. أريد أقول لك أنا شيعي. باختصار شديد يعني راح أقول لك، وأريدك تسمعني، أترجاك يعني. أنا من العراق يعني، بس ما راح أقول لك أنا منين. اي معلومات خاصة؟ يعني أنا شيعي نعم، جزاك الله خير. وأنا تربيت على هاي العادات والتقاليد، لكنه تعينت بدائرة، واللي تعينت بالدائرة يعني خليط سنة شيعة، فتعرفت على واحد يعني ملتحي ويتبع، خايف من عنده انه وهابي.